العميد محمد داودي رئيس دائرة تطوير وأنظمة الإعلام بمؤسسة إكسترانت. صباحك سعيد سيدي. صباح الخير، شكرا على الاستضافة. نعم، بداية خصصت حركة ونشاط كبير تشهده مختلف مؤسسات النظافة على غرار شركة إكسترانت. ربما خصصتم أعوان النظافة حتى لا تغرق شوارع العاصمة في النفايات التي يعني خصوصا جهد يعني مع التزامن مع عيد الأضحى، يعني ربما فيه نفايات على غير العادة، ليس كذلك؟ نعم نعم. نعم. لو تحدثنا فقط عن البرنامج اللي خصصتموه لجمع النفايات بمختلف أحياء ولاية العاصمة، تفضل. شكرا. على كل حال مؤسسة اكسترانت يعني عندها 5 6 سنوات من الخدمة في إطار النظافة على مستوى ولاية العاصمة، واكتسبت يعني تجربة وخبرة أن أيام عيد الأضحى النفايات يعني تتزايد بشكل مذهل وكبير. وعلى هذا الأساس كل عام يعني نخطوا برنامج خاص بهذا بعيد الأضحى لرفع يعني النفايات من مختلف البلديات اللي تدخل في إطار اختصاص يعني المؤسسة. وعلى هذا الأساس يعني سخرنا حوالي 4120 عون نظافة بما فيهم يعني سائقين ويعني هذو سي زاجون اوبيراسيونال، بالنسبة إلى مداومة لوجستيكية وإدارية على مستوى كل الفروع وكل فروع البلدية والوحدات وعلى مستوى المديرية العامة. ولكن العامل لا يكفي، بل يجب موازاته بعتاد، حيث سخرنا حوالي 520 يعني شاحنة من مختلف الأنواع، ومن بينها 341 شاحنة خاصة برفع وجمع النفايات، بالإضافة إلى يعني تدعيم بعض الوحدات التي تشهد يعني تشهد كميات كبيرة من النفايات، حيث أجرنا حوالي 15 شاحنة من الوزن الثقيل وأربع جرافات. خطة العمل هي معروف أنه النفايات تاع العيد الأضحى تبدا من يعني يوم قبل الذبيحة، الناس تنظف المنازل تاعها وكاع. وعلى هذا الأساس يعني التدخل تاعنا كان من أول يوم، يعني صبيحة يوم العيد، وين بدينا العمل على الساعة 1 صباحا إلى غاية يعني قبل صلاة العيد. هذه كمرحلة أولى يعني للتخفيف من يعني ورفع يعني الكميات الكبيرة اللي تخرج في الليل يعني. ثم انطلقنا في العملية تاع جمع النفايات مباشرة بعد صلاة العيد على الساعة 10، ويعني تواصلت العملية بشكل يعني مكثف إلى غاية صبيحة اليوم. وما زالت الأعوان والفرق يعني تعمل يعني بجدارة وبكل جهد حتى نتمكن يعني إن شاء الله للقضاء على هذه النفايات يعني في ال3 أيام يعني تاع العيد، أو كأقصى تقدير 4 أيام، لأن الكميات يعني الملاحظة في العيد كميات جد معتبرة. نعم، ربما تعطينا عدد النفايات اللي تم جمعها يعني يوم أمس. في الحقيقة الحصيلة ما عنديش يعني، لأن الناس ما زالت نعم. يعني تعمل بدون يعني حتى مقاربة فقط ربما احنا بالنسبة. يعني احنا يوميا يعني في الأيام العادية نجمع ونرفع حوالي 1600 إلى 1700 طن يوميا، ولكن خلال العيد ترتفع يعني تضاعف، نلحقوا حتى حوالي 3000 يعني في اليوم الأول، بالك في اليوم الأول 3000 طن، وفي اليوم الثاني 3000 طن، حتى يعني اليوم الثالث باش تبدا النفايات يعني تتناقص يعني بشكل يعني عادي، وندخلوا في الأمور العادية. ولكن يبقى توجور المشكل المطروح هو يعني المزج تاع النفايات هذه. كاين الهيدوره، كاين لي فوان ذوك التبن، كاين الامعاء، كاين الاحشاء، دونك كاين لونتروبوزاج ماشي في الحاويات في دي ساك، كاين اللي ما يحطش في الساك، كاين اللي يحط في الارض. دونك كاين يعني تتطلب يعني باش ترفعي نقطه سوداء ولا حاجه تتطلب امكانيات كبيره، وتتطلب عمل شاق وعمل يدوي. حتى في بعض الأحيان نستعمل الشاحنات الكبيرة، لأنها ماهيش تاع شاحنات يعني تاع رفع وجمع النفايات العادية المعمول بها اللي نتعاملوا بها حنايا. نستعملوا شاحنات تاع 20 طن، الشاحنات الضخمة هذه الكبيرة، ونبقاو نخدموا يعني بكل يعني باستمرار إلى حين يعني
القضاء ان شاء الله على ربما هذا. هنا المسؤولية والعيب في المواطن أليس كذلك؟ الرمي العشوائي، الرمي في غير التوقيت المناسب، أليس كذلك؟ هو المواطن هو المواطن ما يحوش، هو يتخلص من النفايات المتواجده على مستوى منزله ويرميها حيث يعني اراها قريبه، يعني نقطه قريبه منه. ولكن احنا لازم احنا نواجهوا هذا المشكله هذه، نواجهوها بالتنظيف وبرفعها في اجلها. ما يخفالكش مع يعني شده الحراره هذه في الايام تاع العيد هذه، يعني تشكل خطر كبير على المواطن، على صحه المواطن. وعلى هذا الاساس احنا سخرنا كل الاعوان ورانا في مراقبه يوميه وباستمرار معاهم، يعني حتى الاطارات وكاع يدوروا ويشوفوا ويتفقدوا وين كاين نقائص وين كذا، باش ندخلوا، باش نعاونوا البلديات اللي راهي في يعني في عجز، ندعموها بامكانيات اضافيه. دونك احنا المهمه تاعنا الاساسيه وهي اننا نزيل هذه الكميات في اجالها المعقول، حتى يعني نتفادى كل مشكل صحي ولا للمواطن ولا وخاصه في هذه الحراره الكبيره اللي راهي تشهدها العاصمه. نعم، لو نتحدثوا أيضا على البلديات يعني اللي شفتوا أنه فيها المواطن يحترم موعد الرمي وكيفية الرمي، والبلديات يعني اللي لقيتوا فيها عمل كثيف، يعني عملتوا فيها بزاف. احنا من بين 31 بلديه نقدر يعني نقول لك باللي 60% من البلديات هذه نتحكم يعني في النفايات تاعها مباشره اليوم الاول ولا اليوم على اقصى تقدير اليوم الثاني. ولكن كاين بلديات ذات كثافه سكانيه كبيره يعني نفايات فيها اوتوماتيكمون كثار، هذو نوصلوا فيها حتى اليوم الثالث، حتى اليوم الرابع تاع العيد، باش نقضوا يعني ندخلوا في يعني كولكت اوردينار. ولكن هذه البلديات على كل حال كانت هناك اجتماعات مع الولاة المنتدبون ورؤساء المجالس الشعبيه البلديه لتحضير هذه العمليه. وكاين بلديات يعني دخلوا بالعتاد تاعهم، وخاصه دون لو فولي تاع لا كوليكت ديبو وين هما شاركوا في جمع الجلود. وكاين اللي دعمونا كذلك بعتاد بلدي، يعني دعمونا بعتاد تاع الشاحنات الكبرى، دعمونا بها ودخلنا ورانا نتعاملوا يعني اليد في اليد. المهمه هي مهمه واحده وهي تنظيف البلديه وتنقيه ازقتها وشوارعها. دونك يتطلب تضافر كل الجهود، ماهيش مشكله تاع مؤسسه اكسترارات ولا هذه كاع الامور، كاع الجهود يجب ان تتضافر لتحقيق الهدف وهو تنظيف المدينه. نعم، شفنا قبل قليل أنه قامت المؤسسة الوطنية للجلود ومشتقاته وككل سنة بجمع جلود الأضاحي بالتنسيق مع وزارة الصناعة، أين تنقل يعني كل الجلود بواسطة مؤسستكم، مؤسسة إكسترانت ونتكوم لهذه المؤسسة لتعالج وتنظف بفضل عدة آلات لتصبح منتجات صالحة للاستعمال. لو نتحدثوا عن مبادرة وزارة الصناعة فيما يتعلق بجمع الجلود التي أطلقتها هذا العام في طبعتها الثانية، نحن نعلم أن طلقت وزارة الصناعة العام الماضي الطبعة الأولى وهذا العام الطبعة الثانية. في الحقيقة عملية جمع الجلود يعني العام الماضي يعني كان وزارة الصناعة كان حضرت لها يعني بطريقة يعني علمية، وطريقة كانت هناك عدة اجتماعات قامت بالتحضير لمدة حوالي 6 أشهر avec les investisseurs dans le cadre تاع لي طانر هذوكا. ولكن انا في اعتقادي العام هذا كان فيه تاخر يعني في اتخاذ القرار تاع اجراء العمليه، لان احنا العمليه تاع جمع الجلود جاءت يعني تعليمه من وزاره الداخليه وليس من وزاره الصناعه والمناجم ولا من وزاره البيئه، جاءت من وزاره الداخليه عبر ولايه الجزائر. نعم. جاتنا يوم الاثنين ولا على كل احنا كنا مجهدين وكنا مجهزين نفوسنا، ولكن كان فيه تاخر يعني في اتخاذ القرار تاع لا دوزيام اوبيراسيون دو كوليك ديبو، لانه فيه مشاكل ميدانيه. المشاكل تكمن اساسا في يعني قدره استيعاب هؤلاء المستثمرين في الجلود. العام اللي فات شفنا باللي احنا كنا نجمعوا وننقلوا، ولكن هو ما قدرش يستوعب بالكميات الهائله، لانه يشوف باللي عنده واحد الخصوصيات، هو لازم له الهيدور هذه تكون نقيه في الذبيحه تاعها، ما تكونش مسلوخه، ما تكونش مجروحه، لازم تكون صالي، لازم تكون مالحه، لازم تكون ناشفه بهدوء. دونك ما لازم لونتريبوزاج تاعها يعني كيفاش تطميها باش تديها له. كاين
ممكن ما نجحنا في الجمع، ولكن لم ننجح في الهدف الاستثماري والهدف الصناعي تاع العمليه. العام هذا كنا واجدين حنايا، كنا دايرين البرنامج تاعنا، ومباشره بعد تلقي تعليمات السيد وزير معالي وزير الداخليه وناكتيفي لو بلون تاعنا. درنا حوالي درنا يعني طريقتين تاع الجمع، طريقه موبيل اللي هي تاع الاعوان بالشاحنات الصغيره هذه كيتجمعوا عبر الاحياء، وطريقه فيكس ان تريك فيكس وين حطينا حاويات كبيره تستوعب 12 متر مكعب. حطينا حوالي 37 حاويه بالشاحنات تاعها على مستوى بعض الاحياء اللي تعرف يعني كثافه سكانيه، وكانت فيها عمليه تحسيسيه يعني بتوزيع حوالي 28,000 او 30,000 كيس مخصص لجمع يعني الاحشاء والهيدوره. كانت فيها عمليه تحسيسيه على مستوى بعض الاحياء النموذجيه الكبيره، والحمد لله العمليه في اول يومها مشات يعني بطريقه عاديه ولكن لاشومينمون تاعو يعني الهيدوره هذه احنا بعثناها لمركز الردم لحميسي وليس لصناعه الجلود. وفما كاين تريتمون او نيفو دي سي او تي، كاين مام ان اندروا دونتربوزاج تو. ومن بعد مسيري مركز الردم هذو هما اللي يقوموا بالاجراءات تاع يعني تاع البيع ولا تاع يشوفوا على حسب الامكانيات، لانه يبقى دائما المشكل تاع من ياخذ هذه الهيدوره بعد من ياخذها ومن في هذا الصدد. يعني لو نتحدثوا في هذا الصدد، لو نتحدثوا عن القيمه الاقتصاديه لعمليه جمع هذه الجلود الامكانيه. انا ما نقدرش نعطيك قيمه اقتصاديه. احنا القيمه الاقتصاديه تاعنا انه هذه الهيدوره ما نديروهاش يعني ما نردموهاش وما نخلصوش عليها، لان عندنا يعني عندنا اون تاكس نخلصوها، دونك دايرينها وحدها، وهي معفاة من تسديد اي فاتوره عليها. نحطوها في السي تي اون باي با اون باي ريان دي تو. دونك في تقديرنا العام اللي فات درنا تقديرات ممكن ربحنا واحد 120 مليون سنتيم، يعني ما خلصناهاش على مستوى الردم، ديناها اسمه لو طانير هذاك تاع رويبه. مي القيمه الماليه هي على حسب يعني لا فيناليتي دي شوز. هذه الهيدوره اسكو السيد كي داها اسكو جات دون دي بون كونديسيون، اسكو جات مليحه، باسكو من بعد هو عنده توت سيستيم تريتمون شيميك كذا، منا لا صبها مجروحه ما يديهاش. دونك سا ديبون في 286 الف على حسب التقديرات تاع العام اللي فات مع زوج المؤسسات يعني ناتكوم وحنايا بشحال كومبيان يلا ريكوبيري كومبيان، باسكو فيها هي دو تريتمون، فيها يعني يستعمل للصوف ويستعمل للجلد. الصوف في كل الاحوال تستعمل، ما كاش حتى مشكل، ولكن القيمه تاع الجلد هي اللي اغلى وهي اللي اثمن. دونك ما على باليش او نيفو دو لا طانيري دو رويبا كيسكيلا غانيي ولا كيسكيلا كوم ريشاس، ولا ما نقدرش نعطي لك رقم ولا، ولكن حنايا على مستوى المؤسسه في اعتقادنا واحد 120 مليون نحيناها من الفاتوره تاع ردم النفايات على مستوى حميسي. نعم. لو نتحدث ايضا على غرار ايام العيد وكذا المناسبات الاخرى، ربما عدم احترام مواعيد اخراج النفايات راح يصعب من مهمه عمال النظافه، اليس كذلك؟ المشكل تاع العيد مشكل خصوصي ومشكل وحيد. المشكل تاع العيد انه النفايات ترتفع بشكل مذهل وتخرج في نفس الوقت، لانه الناس تبدا ذبيحه مرسلات عندها من 10 حتى للزوج 3 وهي تخرج دون مانيير يعني كونتيني. دونك كل النفايات بما فيها التضاعف تاعها تخرج في نفس الوقت. لازم واش هي الامكانيات وكيفاش لازم تهزيها ترفعيها تجمعيها وترفعيها. هذا مستحيل باش انسان يقوم يعني بجمع في يوم نفايات يعني مضاعفه ومخرجه في كون نقولوا على مدار يومين ولا 3 ممكن انسان يدير، ولكن تخرج الناس تخرج في نفس الوقت تنقي في نفس الوقت. دونك حنايا نبقاو واش هو تكثيف الدورات نخدموا ونعاودوا من بعد يعاودوا يزيدوا يخرجوا. دونك راهي هي على بالنا حنايا باللي مده 3 ايام نواجهوا يعني مشاكل كبيره، ونواجهوا مش قضيه المواطن ما يحترمش او ما يحترمش النقاط. كاين بعض البلديات كلها نقاط تاع اللي الناس تحط فيها لازم تواجهها، لازم تخطي لها وتدرسي لها، دير لها دراسه وتخصصي لها الامكانيات اللازمه باش تواجهها. لازم تواجهها ولازم ترفعها. هذا هو احنا الهم تاعنا. هذا بالنسبه يعني للعيد الاضحى يعني. يعني السؤال ديالي يعني على غرار ايام
غرار المناسبات، يعني في الأيام العادية ربما لما عدم احترام مواعيد إخراج النفايات، الرمي العشوائي للنفايات، يعني راح يصعب من مهمة عمال النظافة، أليس كذلك؟ وأيضا راح يأثر على الصحة العمومية. ماهوش معمم على مستوى كل البلديات. كاين بعض البلديات الحمد لله ما عندناش مشاكل، يعني المخطط تاعهم تاع جمع النفايات يطبق بشكل عادي. كاين بعض البلديات اللي قلت لك تشهد يعني كثافه سكانيه نعم. وتشهد ترحيل سكان العاصمه اليها. كاين بعض البلديات كانت في حاله عاديه، اصبحت الان يعني عندها كثافه مثل على غرار مدينه دويره، مدينه عين بنيان، مدينه براقي. هذو رحلوا لهم يعني ولايه الجزائر، رحلوا لهم بزاف المواطنين. شراقه، ولاد فايت. دونك هذو بلديات حاليا تشهد يعني ارتفاع نسبي في كميه النفايات نظرا الى الانتقال تاع المواطنين اليها. ونحن يعني على مستوى المديريه العامه نخطط لاعاده النظر في مخطط جمع النفايات وتدعيم في اطار برامج التجهيز اللي راهي مسطرتها ولايه الجزائر مع المؤسسه لاقتناء معدات اضافيه في هذا يعني على مستوى الميزانيه الاضافيه لولايه الجزائر. استفدنا من مبالغ ماليه كبيره. سندعم بامكانيات يعني شاحنات كبيره ضخمه. عندنا 3 مشاريع راهي في طور الانجاز. ندعم بها ونعيد النظر في مخطط جمع النفايات وندعمها ونتحكم ان شاء الله في جمع النفايات على مستوى هذه البلديات التي تشهد يعني ارتفاع نسبي من كميات النفايات. مم. ربما نقطة أخرى وأخيرة، على البلديات أنها تقوم بعملية تمنع، يعني ربما تقوم بتعليمات تمنع إخراج النفايات بغير مواعيدها مثل ما هو معمول به دوليا. لماذا ما قدرناش احنا نديروا هذه التعليمة، ما قدرناش نتحكموا فيها وإن كانت؟ اولا القوانين الخاصه بالردع مهم. غير واضحه، ورئيس البلديه لا يمكنه ان يقوم بمعاقبه، لانه لا مانيير كيفاش يخلص لا بيناليتي غير واضحه. دير له ان تيتر دو بيرسيبسيون، لو ريسيفار ريكوفريه، اجراءات شويه معقده واجراءات مستحيله. على سبيل الذكر نذكر لك غير يعني لا تاكس سور لي زوام، لا تاكس سور لي زوام جات في قانون الماليه لسنه 2000 لحد الان يعني 500 دينار للمنزل في عام. ماهيش هي تكلفه يعني نعم، ضئيله، ولكن يعني لحد الان مصالح البلديه لم تتمكن ولا كيفيه يعني اقتناء هذا سور كال ديتيت بيرسيبسيون، سور كال باز. نظن انه لكن الدول الأخرى لازم. ناجحين فيها. لا الدول الاخرين كاين ناس ماشي يخلصوا يعني بطريقه يعني طريقه على حسب المخطط تاعهم. ما يجوزوش هما كل يوم، حنا نجوزو 5 خطرات في اليوم، هما يجوزو نهار او باين قال تال جور. tu payes tes sacs, tu payes ton bac, tu payes. C'est des taxes énormes. الناس تشكي في فرنسا، الناس تشكي من لا تاكس تاع لي زوردور. كاين بلديات تبراتيكي ان طو، كاين بلديات تبراتيكي محايده لبعضها بعض، ما يبراتيكوش لو ميم طو لي ميم تاكس. دونك هنا نظن انه يجب في هذا المجال، نظن انه مشكل التوعيه، يجب التوعيه وتحسيس المواطن، ويعني وضع الامكانيات اللازمه، لأن البيئة تتطلب إمكانيات كبيرة وإمكانيات ضخمة. رغم المجهودات اللي تقوم بها مختلف المصالح، إنه الإمكانيات احنا نشوفوا أنه مختلف مصالحكم يعني تقوم بمجهودات كبيرة، لكن دائما لو المواطن يعني يخفف شوية، يعني يحترم المواعيد، يحترم الرمي، ما يرميش عشوائيا، يعني حتى المواطن عنده دور. نظن يجب إعادة النظر في كل يعني نعم. كل السيستم. نظن كاين دراسة على آفاق 2035 مدينة الجزائر مدينة نظيفة يعني بدون نفايات، وين لازم كل tous les intervenants doivent intervenir parce que bon. نذكر لك على سبيل المثال بالنسبة للمفرغة العمومية. كاين مشكل في المفرغة العمومية على مستوى ولاية الجزائر. مفرغة عمومية واحدة لا تكفي لاستيعاب 57 بلدية، بالإضافة إلى يعني هذا نهضر لك على النفايات المنزليه، كاين النفايات الخضراء، كاين النفايات الصلبه، كاين لي زونكومبرون. لي زونكومبرون ان فرونس سي دي ديشيتري. تسيبي يعني مش عارف ريفريجيراتور ولا حاجه تحيري كيفاش ترفديه وين تديه. المواطن الجزائري يرميه كلش، يبدل الفريجيدار يرميه برا، يبدل الصالون يرميه برا. دونك يجب اعاده النظر في كلش، في كل يعني لو سيستيم تاع لونفيرونمون تاعنا تاع نظافه المدينه. يفو لو ريفوار
اي لو دوتي دي مويان يعني نيسيسير كي سون كابابل. انا ما نلومش غير المواطن باسكو المواطن عنده نفايه، عنده كيس بلاستيكي يعني فيه نفايات منزليه يخرجها، دوك يخرجها للعشره، يجي يخرجها للعشره يخرجها، يجي يخرجها للزوج يخرجها، يجي يخرجها للعشاء يخرجها، يخرج في كل الاوقات، يخرج في كل يعني يديها معاه. ربما هذا ما راه يسيبش يأزم من ما الوضع، يسيبش أليس ما يسيبش كذلك؟ بلاصه ما كاش فيها الرفع، يديها معاه في السياره تاعو، يحطها في بلاصه وين ياسوري باللي سرا اونلفي. دونك انا البعض ليس الكل، نشوفوا يعني حتى لما نكونوا نمشوا في الشوارع ربما كما نقولوا عمارة راك تمشي ترمي عليك الساشي من الفوق للتحت. هذه هي قضيه توعيه، فهمتني واش قضيه حبيت نقول التوعيه لك؟ والتربيه. دوك ما تقدريش نعم يعني ماشي انتم راكم تقوموا بالعمل ديالكم، نقوموا بالعمل. راكم مجندين وكلش صح. وكل شيء، لكن على المواطن ربما احترام مواقيت إخراج النفايات، ربما فيه كثير من الأشياء ربما على المواطن أن يقوم بها باش يعني ربما يخفف شوية الضغط تاع عمال النظافة. فعلا نقول لك كاين بعض البلديات اللي تشهد هذا النوع من يعني لو كومبورتمون، وكاين بلديات اخرى يعني الحمد لله ما فيهاش مشاكل. هذه عادي، الناس تحترم اوقات النفايات، اوقات الرمي، تحترم النقاط المخصصه. سي ان بروبليم. نعم، شكرا لك سيد محمد داودي، رئيس دائرة تطوير وأنظمة الإعلام بمؤسسة إكسترانت. نشكرك على الحضور، صحة عيدك، ونشكر يعني أعوان النظافة على المجهودات اللي راهم يقوموا بها ونحييهم من هذا المنبر ونقول لهم صحة عيدكم وكل عام وأنتم بألف خير. شكرا.